المؤمنين هن خراف يسوع، والخراف هن ملك المسيح، مش ملك أي كنيسة محلية. لكن الجواب أكيد في يغير كنيسة، لكن مش لأي سبب. أول شيء بقدر غير كنيسة إذا صار عندي قناعة جديدة بأنه الكنيسة اللي أنا فيها منا كنيسة حقيقية. هلأ الموضوع هون بصير كبير، لكن باختصار شديد بدي أقول شو تعريف الكنيسة الحقيقية. هي الكنيسة اللي بتتبع أول شيء الكتاب المقدس، يكون هو دستورها وقانون إيمانها. تاني شيء تكون أعضائها من جماعة الرب يلي متفقين على قانون إيمان وبيشتركوا مع بعض باختبار التجديد. ثالث شيء لازم هيدي الكنيسة تكون منقادة بالمواهب الروحية، مش من معلمين كذبة أو معلمين يدعون معرفتهم بالكتاب المقدس. وكمان لتكون كنيسة حقيقية لازم تعبد الرب بالحق وبالروح، ولازم تكون مبشرة للإنجيل. فهدول الأربع نقاط الأساسية بتأكد إذا هيدي الكنيسة حقيقية. فإذا كان شخص صار عنده قناعة جديدة إنه هيدي الكنيسة بطلت كنيسة حقيقية أو اكتشفها عن جديد، له الحق يغيرها، وهيدا أمر طبيعي. تاني شيء ممكن تكون كنيسة حقيقية بتعليمها وبالنقاط اللي ذكرتهم، لكن قد تسقط عقائديا عبر إنه يصير فيها انحراف تعليمي أساسي لازم واحد يتركها، أو يكون فيها انحراف أخلاقي. ولما الكنيسة ما بتمارس التأديب لإصلاح الانحراف الأخلاقي، هيدا بيعني إنها سقطت. هيدا ما بيعني كمان إنه كل كنيسة ما لازم يكون فيها أشخاص بيرتكبوا خطايا أو واقعين بمشاكل. المهم الكنيسة تمارس التأديب الكنسي. ما في كنيسة كاملة ما فيها أشخاص عندهم مشاكل، لكن كنيسة بلا ممارسة التأديب هي كنيسة ساقطة. وآخر شيء بدي أقول إنه طبيعي إذا قناعة جديدة إنه الكنيسة منا حقيقية بيترك، إذا سقطت عقائديا أو أخلاقيا بيترك، لكن ما بيجوز يترك حدا كنيسته لأجل خلاف مع أحد الأعضاء، أو بطل مرتاح من شيء معين، في شيء زعجه، أو ما عنده تقدير كافي بهيدي الكنيسة، أو دوره صغير، أو لاقى كنيسة أفضل بيرتاح فيها أكتر، بينبسط فيها أكتر، عنده أصحاب فيها أكتر، تعمل برامج للأولاد أو للعائلة أكتر. المهم إنه ما يكون في سبب صغير، سبب جانبي بيخلي الإنسان يترك عائلته الأولى ويلتحق بعائلة تانية. لكن الأسباب الأساسية هي حق لكل إنسان يختار كنيسة بحسب تعليم كلمة الرب. أجابه سمعان بطرس: يا رب، إلى من نذهب؟ كلام الحياة الأبدية عندك.